يبكي الأطفال حين تغيب عنهم أمهاتهم لدقائق، ويبكي الرجال حين يمطن أمهاتهم من دون أن يفصحوا عن طفولتهم الكامنة فيهم إلى الأبد. أغمض عيني وأرتد إلى الوراء، أحاول بوعي المتقمص تأمل ما قبل صرخة الأولى عند الولادة، لحظة غامضة كلما سعيت إليها أسمع من أعماقي صدى عتيقا لتوسلات غنائية تحاول إقناع الحوت أن يطلق القمر من فكيه خشية من الخسوف، وأسمع حداء وتيرته حانية يتقاطع بأغنيات خشنة وصفق أكف متحمسة وصوتا لطقطقة حطب تحت سلطة ألسنة نار شرئة ولعلعة رصاص تقذفه بندقية بيد رجل دمه حار وزغرودة تبدو لي كطائر على ارتفاع منخفض يعاين وهادا صحراوية وهو يمضي ببطء النرجس وقصائد شعراؤها ملتاعون عاشقون عطشا وعواء بعيدا لذئب صحراوي صدى لم يتوقف منذ أواسط الطفولة عن ترتيب لقاءات منظمة مع بداوة العتيق.